ايوه يا عمر. ده ايه الكرم ده؟ اخيرا ساعتك قررت ترد عليا؟ معلش كنت نايمه. وده من امتى ان شاء الله؟ ما انت كنت بتيجي في سبع النومه عادي وبكلمك بتردي، ايه اللي جد؟ بالظبط السؤال ده المفروض تساله لنفسك، يا ترى ايه اللي جد؟ لا مفيش حاجه جدت يا ياسمين، بس انت بقالك فتره غريبه مش فاهمك ومش مقدره اي حاجه. اللي هي ايه بقى؟ ايه الحاجه دي عشان اقدرها؟ ما تقوليش شغلك يا عمر، انت كنت طول عمرك بتشتغل بس كنت بتبقى موجود، انت اللي متغير مش انا. اقعد مع نفسك فكر، شوف نفسك انت عايز ايه بالظبط، وما تعرف انت عايز ايه ارجع لي هتلاقيني موجوده. اه موجوده فين بقى؟ يعني امبارح بعد ما الكارما بوظت اليوم ومشيت قلت لك نقعد نتكلم شويه، روحتي ومن ساعتها بكلمك ومش بتردي، فموجوده فين؟ امبارح ها؟ يا ريت ما تجيبش سيره امبارح خالص يا عمر. انت كل اللي كان همك ان احنا نخرج عشان حسن يعمل بروبوزل لكارما امبارح. انت نسيت ان امبارح كان الانيفرسري بتاع اول مره شفنا فيها بعض. صح؟ متشكره يا عمر. تفاجئتني مفاجاه اكبر بكتير. فاكر واحنا راجعين قلت لي ايه؟ فاكر ولا مش فاكر يا عمر؟ واحنا راجعين قلت لي ان انت مش مستعد نفسيا. قلت لي ان انت لسه عايز تفكر انت عايز تتجوز او لا. صح؟ فكر براحتك يا عمر. فكر براحتك وما تستعد نفسيا كلمني.